بصوا بقى علشان تنضفوا الكاتل بتاعنا من الرواسب بتاعه الاملاح بتاعه الميه. شايفين الاملاح؟ ماشي. هتعملوا ايه بقى؟ شايفينه اول ولا لا؟ شايفين. شايف يا حمزه؟ الرواسب دي ماشي بتطلع في الميه وانت بتغلي الميه للشاي كده. تنضفها بقى ازاي؟ نضفها ازاي؟ هنجيب يا سيدي يا سيدي سيدي هنجيب ايه؟ شويه خل خل كده يغطوا بس ايه المكان بتاع الاستانلس. ماشي. وهنجيب معلقه كربوناتو اللي هو البيك الصودا. وهنجيب معلقه ملح ليمون. ملح ليمون اهو. ماشي كل ده. وهنغطي وهناخد له بقى ايه الميه الخل بس يسخن شويه. ماشي. ساعه ما يغلي بس شويه كده هنسيبه بقى ايه 5 دقايق بس بالظبط. 5 دقايق بالظبط. هوريلكم بقى هيبقى عامل ازاي. بصوا بقى. شايفين بقى الفرق؟ شوف الميه بقت لونها عامله ازاي. طلعت كل الاملاح اللي كانت في الكتل. شوف. اهو. هروح اغسله لكم وتشوفوا برضو ايه المنظر. انت بقى تبقى برضو اعملي الكتل كده برضو عشان يعقم الازاز. هروح اغسله واوريه لكم. ماشي. شوف دي بقى بعد ما اتغسل ازاي. شوف الفل والنظافه. ما عادش فيه ولا نقطه اللي هو الاملاح دي. ماشي. وبعدين تمسحي بقى من تحت كده. وممنوع تجيبي ميه في الجزء ده عشان ما يكهربش ما يبصش يعني. خلاص. بس كده. اهو. شايفين؟ كل ما يبقى عندك عامل معادن اغسليه بالطريقه دي.